فيها حمزه. كده ازاي؟ ورا كده ادي الكفر. اه اللي دخله في صبعك كده. تمام بس كل بسم الله. بسم الله. هو صبعك عمل كده ليه؟ في ايه؟ ماشي. طب بس اعمل بس بالراحه. ها انت ايه اللي خلاك يا حمزه تدخله يا حمزه كده يا حمزه؟ اه شو كده بس؟ ارفع بس اعمل كده اهو بس بالراحه. استنى استنى متخافش. معلش في بقى انت هنسيبه كده. لا مش عارفة مش عارفة كده. لا انت هتعيش كده بقى بالكفر. لا ليه؟ ماما ها وقفت في وش ده. لا سيبه كده وخلاص. انت ايه اللي خلاك تحط الكفر؟ نزل اهو. الحمد لله. ماما فكرت عايش كده. انت فكرت انك هتعيش كده؟ اه يا لوحي. هات حضن. هات.